بون زول فلون، مرحبا يسون. اكيد تولي مكاين وغد لي رام بلي راح نعاود الماك. فوالا نغد سنة لي رام 6 جيجا. الماكاين يسعى 8 جيجا. يوكن نحوج دو تورنوفيس باسكو الماك يسعى دي فيس ديفيرون. فوالا ويا يوكن هاد ندير الكابون ديغليس رجع نسيا ندير الماكاي بلي غنولي نسز داخل شحال يسعى ايتاب بار ايتاب. لكن ياو غاسو السنظرة اتبعد كان لي زيتاب هيا اترويسيت بلي السعود لي راه من داكليك. وإذا كي يخدم المونتاج وإذا كي يخدم لو زورديناتور داك سنيت بلوكاي بلي غتامليوريت شوية. ولا كي طالع مكايا نكشم لا كاباسيتي لا رام داكلاس يسعى 4 جيجا دوران دو 4 جيجا صافي 8 جيجا اون تو. ولا كي تولي مكايا ندمد لي تورنوفيس داك لا نو لا بنس اون بنس بلا نعاون كان الكابوني عرفت نسالي ثيد لي رام داك لا نو. فوالا كي طالع مكايا بروتيجينت تنسى صاريف. تورا غنبدو هاد نكس لي فيس يقلان الماكايا شكل كنت نعبر إذا مزو تلاق إلا قوم ضيق قوشارة تصاصت لي فيس نداقلك المواش هذا روحن أو يوفان ربي أنت صارصد باسكو ماشي كيف سورتو الماك ماشي كيف لي فيس نداقلاس لان دي مزيان لان دي لماسن لان ثلاثة تروا سورت دي فيس. وإذا كني وساون ذي مقرانا وإذا كني كتلماس ذي مزيان الناكويت وإذا كني وسال ذي الماسن بعد ما سخلط تنسى تعقد عند راه نتعرض مزقا قوش راه نتعرض الورا ويوفن ربي عندي كس ولا انت صرصد بلي قوم ذيقنا تاع المضى بيبري عندي انتي تيتكسد. فوالا كثورا زانسيا نكس الكاشاين داكلاس شو الكاشاين داكلاس وريس عكرا وريس على كران الخيض يطفن غور راسنا تسمى يو بروتيجي كان انت راه تواليم نسالي كابون داكلاس. فوالا فيد كروري لي وريس عكرا وريس عكرا يطفن. فوالا كي توالي مكايا تنسى دي عريف كي طلع مكايا ثايد لا باتري داكلاس لا باتري داكلاس وقيد الديسك دور عاود اخترعني يسعى 128 عاود على 500 جيجا تيد لي رامني على نعرف كنقوم ذي قنصنص. فوالا عاتي نبدل لانس نت لي رام لان سيني متقن لي رام. فوالا سنات ويت صافي دير 16 جيجا اليو دو 8 جيجا يقلان 4. بون هاكي توالي مكايا يسعد صاريف انسي نكس الى يوم ضيق كني بلاستيك هاتي ديكالي لعب بلي دالي غي واحد دالي لا رامني هاتي ديكس هاسي عاود هاكي طالع ما كتوالا امك ولا اسخن كاكا دالي وحدس هاتي دي جبد شو سييت هاتي تجبدو مقلاريوف اكنو تسخسر مرة لا رامني داك لانون.
فوالا كي توالي ساعة لصونس نداكلاس توالي ما مضيقني فوالا مضيقنا ديك ذايا تسمى زمر دارا غتدورض نا زمر دارا ما تدورض كان وتكتشم على تطلب راه مضيقيس دا شو قبل ان توشي لا رامنيا الا قد تصاصد بلي ما صايد تريسيتي كفاسنيك حتى تفغ تريسيتينيا فوالا كي توالي هاد نكس لي رامنيا فوالا نكس التمازوت فوالا توجور نطفي روبير نداك لانا هاتسنسكيا هاتسنعل فوالا هاتنعاون شوية سيف السن البلاستيك ني غادي نجبد داك نابرينا مزوت ورا هات نكارتي شوية بلي غاتكشم فوالا هاكي تتوالي طلع فوالا تكارتي شوية طفا مضيقيس إلا قات تنكارتي فوالا هاد نرنو تيسنات لانو تيسنات كي توالم توجور هانتوشي الحاجة قبل أن توشي لارامنيا لصونس هنولي لصونس نداكلاكس فوالا هاتسنيكال غو مضيقيس هاتسندمر شوية كان هكا هاتطفى مضيقيس فوالا هاتنعاون لي بلاستيك نيا هنجبد شوية أسلض الصوت نيا بلي طفى مضيقيس فوالا لي رامني دنيك ساكنيا نسيا تنبروتيجيا نتنر ديريكتومون بواطني نداكلاس لكن يون ما يسعى دو بيسينا زمرت دمت لي رامني خاصني تعاود البيسيني نظن ساعة 8 جيجا ساعة زمرت غنتزنزط فوالا باسكو خسر نتارا فهمتي غويرة فوالا لي رامني هادو غنتغو مضيقيس هاكي تواليم لي رامني غنتغو مضيقيس تيا غنسنس عادي غريف بروتيجينس نكونيا داين الخدمة داك لانا نخدميت دا شو إلا قنوالي ثورا ما يلحو بيا الماكية بوس نسخسر راه هاكي توالي إيتاب بار إيتاب الحاجة سهلين شو تينا هادي أميليورين الماكين داكلاك نا البيسين داكلاك كيف البيسي ساعات لا رام الماك دانيا ساعات تدونس لا رام تدونس تانك البيسي نا الماك سي امبورطون لا رام ما ساعد لا رام العالية ساعد ديش كندير داكلاك بالعاليث اساس دي وتفضل لا ديفيكولتي كل الخدمة ولي حبسها ولي تبلونطيها وتفضل كويس لي ديفيكولتي هاهي تسمى البيسين داكلاك يقوى يصحى اسنا ليفيس داكلاس لكن يكون دنيا هاكنيا إلا قال ليفيس يلا مضيقة استلم لافيس داكلاس وإذا كني نتلمس ذي مزيانا ستورنوفيس وحدس لان ليفيس دانيا تحوجم دو تورنوفيس فوالا ومن بعد كيف نسنا كويت ولا لي زورديناتور بيرو وخام ديك الساعة لونيتي سونطرال زمرضا تعاود ضعن لا رام كيف
دا شو إلا كان هذا يزر العبد لا راه ندقلس لا ريفيرونس ندقلس بلي غادي باسكو لانت لي رام دي رام 3 لانت 4 لانت 2 فوالا وتدو نسالة مع الدوز ما ترس على 3 تسمى إلا قد لي رام يساعد كشتيا كان غطيلض سينا لا كاباسيتي يقمقرون فوالا كي تواليم هكايا انسيا انسيا نشعل انوالي اسكو اني نخدم هكنيا يلها ايوا كني تواليم هذا يطول شويه مرات تشد شعر ذا بريده مزو باسكو الهرام اللي جلس بلا اللي عقل الهرام اليوم فوالا نروح ديريكتومون انوالي الهرام شحال لي ثلا شحال يدو ثورا كي تتوالي ماكايا فوالا 16 جيجا صافي دير راني نخدم كني لها فوالا لي راه ملي نخدم كن 8 جيجا 8 جيجا صافي دير 16 جيجا افونس لا 8 جيجا